السلام عليكم، كيف نتوما اخوتي؟ مزيانين بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جيت معكم بفيديو جديد، فيديو غادي يكون فيه مطلات اللي هما الكورجات، كل واحد كيفاش كيسميهم، الكوفرليات. المهم الموديلات ديال الشتوى اللي خرجوا دابا. المهم اخوتي موديلات 2024 اللي دخلوا دابا صالحين للعرايس. بالنسبة للشتوى تبارك الله ما نقول لكمش شحال مبطنين وسخونين غلاطين، كيجيو في الكاما في التفريشه يا سلام، كيجيو غزالين في نفس الوقت حتى باش تغطى بهم سخونين بزاف بالنسبة للشتوى داخله دابا. المهم كاين فيهم coloris مزيونين، كاين هاد ال rose bébé وكاين واحد الرمادي انا غادي نوريه لكم. المهم اخوتي خليكم مع الفيديو وتشوفوا. اللي بغات شي حاجة مرحبا مرحبا، تواصل معايا، تكتب لي message في اليوتيوب وانا غادي نخلي لكم الاثمنه بشحال. المهم خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين تشوفوا شنو كاين. ها هو الرمادي اللي قلت لكم اخوتي، رمادي فنيون بالنسبة للعرايس. شوف كيفاش كيجي كيحمق على الكامه والله العظيم. راه التصوير اخوتي ما عطاهمش حقهم كيف ما كنشوفهم انا مباشرة، صراحة مباشرة فنين فنين، واللون ديالو مباشرة احسن من التصوير، حيت نتوما عارفين الكاميرا كتبدل ال couleur شي حاجة ماشي بحال مباشرة. المهم coloris اللي فيهم درفع، لا ال rose ولا هاد الرمادي ديالو مفتوح. المهم اخوتي كما قلت لكم الرمادي ديالو مفتوح. واللي بغات شي حاجة راه كيصيفطوا، يعني الناس اللي كيبيعوا هادشي، انا ماشي انا اللي كنبيع، mais الناس اللي كيبيعوهم راه كيصيفطوا المغرب كامل فيما كنتي، كيصيفط لك ال commande ديالك حتى للدار. وكاينين موديلات اخرين باردين شي حاجة على هادوما، يعني رقاقين شي حاجة، ولكن qualité ديالهم حتى هما غزالين. انا غادي نشارك معكم حتى ديك الموديلات هما عاد غادي يظهروا، والزواقات فيهم مزيونين. ولكن هادو هاد الشتوى. ها هما اخوتي كيف ما قلت لكم موديلات، هذا فيه هاد القرونه والكريمه والذهبي، صراحة مزيونه كتجي التفريق. هادو ما خوتي الصح والعمل، يعني تصبن ورود. الثوب ديالهم ما كيتكمش ما كيكشف ما حتى شي حاجة. الثوب ديالهم انا عندي صراحة سنين وانا عندي بحال هادو وباقيين هما. وحتى في الديكور انا قلت لكم كيجيو فنين فنين درفيع الصراحة بالنسبة للسخانه اكثر، وكيجيو مبردين. فيهم هاد القرونه هذا، وفيهم حتى الزرق. انا غادي نشارك معكم حتى الزرق ديالهم كيجي مزيون حتى الزرق. صراحة ال coloris كاملين فيهم مزيونين. وهانتوما مع الفيديو، نخليكم مع الفيديو. المهم.